السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير من الناس بتسأل عن كيفية صلاة المريض. واحد مريض، واحد مصاب، واحد عامل عملية وعايز يصلي، فمش عارف هيصلي قاعد ولا يصلي ازاي. خلونا نقول ان الاصل في صلاة المريض حديث عمران بن الحسين انه مرض بالبواسير، قال: فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: صل قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فمضجعا. رواه الإمام البخاري في صحيحه. يبقى الأصل في الصلاة القيام ركن من أركان الصلاة. ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن: وقوموا لله قانتين. وهذا باتفاق أهل العلم، يعني مفيش خلاف في المسألة دي، أن القيام ركن. يعني إيه ركن؟ يعني لو ما الواحد ما جاش بالركن ده، لم يأتي به في الصلاة، فصلاته تبقى باطلة إلا لعذر اللي هو المرض. في ثلاث أركان مهمين جدا بالنسبة لحالة المريض، اللي هو القيام والركوع والسجود. أحوال المريض بتختلف، يعني في مريض لا يقدر يقف ولا يقدر يركع ولا يقدر يسجد، وفي مريض يقدر يقف ولكن ما يقدرش لا يركع ولا يسجد، وفي مريض يقدر يقف ويركع وما يقدرش يسجد، وهكذا. يبقى في مريض يقدر يأتي بركنين وما يجيش بالثالث، وفي مريض يأتي بركن ولا يأتي باثنين، وفي مريض ما يقدرش يأتي بالثلاثة أركان، اللي هو القيام والركوع والسجود. العلماء قالوا إيه في الموضوع ده؟ وأهل العلم قالوا إيه؟ يعني إيه التقدير اللي بيخليني أجلس في الصلاة أو أقعد في الصلاة؟ ابتداء لو أنت وقفت في الصلاة فهتدوخ فهتقع، فده أنت كده إيه؟ لا، اقعد. لكن هتكبر تكبيرة الإحرام وأنت واقف ثم تجلس. طب لو واحد تاني يقدر يأتي بالفاتحة، يعني تقدر يقف ويأتي بالفاتحة، يبقى يكبر ويأتي بالفاتحة ويجلس فيما بعد الفاتحة. طيب واحد تاني يقدر يقف في الصلاة كلها لكن مسنود على حاجة، يبقى يقف مسنود. يبقى المهم ان انت تأتي بالركن قدر المستطاع. لان اهل العلم اختلفوا في الحد اللي بسببه انت تجلس. فبعض اهل العلم قال ايه؟ قال اذا انت تقدر تقف بره الصلاة، واحد مثلا جاي للصلاة ماشي وبيتحرك وبيقف عادي، ويجي لحد الصلاة ويروح جاي على الكرسي، كده انت صلاتك يعني فيها شك. فيها شك. بعض اهل العلم قال اذا كان وقوفه في الصلاة هيزود المرض، لا يبقى يجلس. وبعض اهل العلم قالوا اذا كان وقوفه في الصلاة هيأخر الشفاء يبقى يجلس. وبعض اهل العلم قالوا اذا كان وقوفه في الصلاة هيسبب له ألم، هذا الألم يذهب الخشوع، لا يبقى يصلي وهو قاعد. يبقى يصلي ايه؟ الامام الشافعي قال لا، يصلي حتى لو في مشقة في الوقوف، يأتي بالركن مع وجود المشقة، فاحنا يا جماعة مش عايزين نتهاون ونتساهل في هذا الركن. واحد دلوقتي يقدر يقف، يبقى يقف. طب هسند على عصاية وانا واقف، هسند على عمود، اقف وانت ساند. لو كنت مش هتقدر غير كده، لو انت مش هتقدر تصلي غير كده صلي كده. طب خلاص بقى مش قادر يقف خالص والوقوف فيه ضرر والوقوف ممكن يدوخ ويقع، لا يبقى انت اجلس. لكن اللي تقدر تجيبه من القيام، يعني تقدر تقف طول الفتحة ماشي. طب واحد مثلا يقدر يقف وما يقدرش
يركع. مثلا عنده عامل عملية مثلا في غضروف مثلا، فما يقدرش، ملوش ان هو يميل، يبقى ده هيصلي على طول واقف، هيصلي الواقف، خدت بالكم، ويجلس ويومئ بالركوع ثم يومئ بالايه بالسجود. لو يقدر يسجد مفيش مشاكل، يبقى لابد ياتي بالسجود. يبقى كل ركن استطعت ان تاتي به ولو مع تعب بسيط فلا بد ان تاتي به، والا تبقى صلاتك باطله. والا تبقى صلاه، يعني واحد مثلا ايه صلى وقاعد، وبعد ما صلى قاعد طلع من المسجد او شويه جه حد كلمه فراح واقف معاه يتكلم معاه ويسهر معاه ربع ساعه، تلت ساعه، نص ساعه، فده كده انت ايه؟ انت قاعد في الصلاه وواقف تبقى انت كده، لا يبقى انت كده عندك الاستطاعه انك ايه؟ انك تقف. انت كده عندك الاستطاعه، فصلاتك كده غير صحيحه. احنا بنتكلم في الصلاه يا جماعه، الصلاه الفريضه، الصلاه اللي هي الايه؟ الفريضه. اما النافله فانت ليك انك تقعد في النافله براحتك، حتى لو انت مستطيع انك ايه؟ تقف، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاه الايه؟ القاعد على النصف من صلاه الايه؟ القائم. هتاخد نص الاجر لو انت تستطيع. لا تستطيع وجلست وصليت جالس، ان شاء الله الاجر ليك ايه؟ هيكون كامل، لان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا مرض العبد او سافر قال الله لملائكته اكتبوا لعبد ما كان يعمل صحيحا مقيما. يبقى اجرك هتاخده ان شاء الله كامل، بس بشرط ان يكون هذا المرض يستدعي الايه؟ الجلوس. مش يبقى انت مثلا واحده مثلا تروح تقف في المطبخ تقضي مصلحتها، ولكن تيجي لحد الصلاه وتقول انا رجليها وجعاني ومش قادره ايه؟ ومش قادره اقف فهقعد. لا، ما ينفعش، ما ينفعش. طالما قدرت تقفي في المطبخ وتطبخي ووقفتي كده على البوتاجاز بتاعك ووقفت قضيتي مصلحتك، يبقى في الصلاه مقدارها بسيط، مفيش الوقوف ما بيكملش دقيقه. يعني قراءه الفاتحه وما تيسر من القرآن لا يتجاوز دقائق معدودة. طيب واحد دلوقتي ممكن مش قادر يقف لكن قادر يركع، يبقى يجلس في القيام ثم يركع، يأتي بالركوع ويأتي بالسجود. واحد قادر يقف ويركع بس مش قادر يسجد، يعني مثلا واحد عنده مثلا ايه؟ جرح في الجبهة، او عنده عامل عملية في عينه، فلو سجد ده يأثر على ايه؟ على عينيه، فده يقف في القيام في القراءة الفاتحة وما يليها، ثم يركع ركوعا صحيحا، ثم يجلس بقى للسجود ويومئ إيماء، يعني يروح ايه؟ موطي راسه كده ويسبح بالنسبة لايه؟ للسجود. يبقى الحالات بتختلف. مش معنى ان انت واحد عنده خشونة في رجله يقول لك انا عندي خشونة في رجلي ومش قادر ايه؟ ومش قادر اركع مثلا او اسجد او انزل بركبي على الارض، فانت هتقف وهتركع عادي وتاتي بالركوع بقدر استطاعتك. يعني مش لازم أن تجيب الركوع، يعني لو قدرت توطي قدر بسيط فائتي بما تستطيع، قدرت تقف وقفه بسيطه ائتي بما تستطيع، قدرت تسند على حاجه ائتي بما تستطيع. بالنسبه للست الحامل، واحده مثلا حامل السجود صعب عليها، بطنها كبيره قدامها، فتيجي فانت هتقفي القيام، هتقراي وانت واقفه عادي، وبعد كده هتركعي عادي وهتيجي للسجود. اذا قدرتي حاولتي وقدرتي تجيبي السجود كان بها، ما قدرتيش يبقى هتجلسي على كرسي عادي وتومئي بالسجود ايماء، وتسبحي ربنا ايماء وانت ايه؟ وانت ساجده ايماء. يبقى كده ايه اللي تقدر تاتي به ولو في بعض مشقة بسيطة، تعب بسيط، فهذا لابد أن تأتي بالركن على إيه؟ تمامه. إذا ده هيخليك تخرج أو هيزود مرضك أو يسبب لك ألم شديد جدا، فده لكن إن أنت إيه؟ إن أنت تأخذ بالرخصة وتجلس في الإيه؟ وتجلس في الصلاة. بكده نكون بينا ليكم إزاي أو حال اللي إيه؟ حال المريض يعمل ايه. يبقى مش كل مرض ينفع اجلس له. واحد دلوقتي نعسان يصلي وهو قاعد، واحد مثلا عنده كحه يصلي وهو قاعد، ما ينفعش يا جماعه، ما ينفعش. احنا بنشوف ناس بتصلي وهو قاعد، يصلي وهو قاعد ويطلع بره المسجد يكلم
واحد تاني يقف بنص ساعة يتكلم، هذا لا يصح ولا يجوز، صلاتك هتبقى غير صحيحة، لأن ده ركن، ده ركن باتفاق الأئمة وباتفاق العلماء. أنت لو تقدر وطلعت بره المسجد قضيت مصلحتك وانت واقف، صلاتك بتبقى غير صحيحة، صلاتك بتبقى غير صحيحة، لأن الركن لابد أن يؤتى به في الصلاة كما بينا لكم من خلال الكلام اللي مر. أرجو أن أنا أكون وفقت في أن أنا أكون وضحت هذه المسألة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.